السلام عليكم حبيباتي الغاليات، مرحبا بكم. سهله اليوم جبت لكم مجموعة من التنسيقات اللي كيجوا زوينين وانيقين، موديلات اللي كتكون انيقه في اللون وانيقه في الفصاله ولويناتهم زوينين وخطيرين. نتمنى انهم يعجبوكم هاد اللوينات. لاول مرة كيشاهد الفيديو او كيشاهد القناة مشان الاشتراك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد، واللي كيعجبوه بحال هاد الفيديوهات يبارطاجيهم مع الاحباب والاصدقاء اللي تعم فائدة. كما كتشوفوا هاد الموديلات اللي كيكونوا زوينين وانيقين، نتمنى انهم ينالوا اعجابكم. لويناتهم خطيرين، فصالتهم زوينة، انيقين في اللبس، تنسيقات اللي كتكون انيقه في اللبس. نتمنى انها تنال اعجابكم. كما كتشوفوا هذا الموديل اللي كيجي حتى هو زوين، كتشوفوا هذا في الازرق حتى هو كيجي زوين، موديلات اللي كتكون انيقه. نتمنى انها تنال اعجابكم. كما كتشوفوا الحقائب مع اللي كتجي مع هذا الموديل، كتشوفوا هذا الموديل الاخر ملي كيجي زوين، كيجي انيق في اللبس. مجموعة من التنسيقات نتمنى انها تنال اعجابكم. كما كتشوفوا هذا اللوين وهذا الموديل حتى هو كيجي زوين وانيق بالحقيبه ديالو، الوينات اللي كيكونوا انيقين وزوينين في اللبس. كتشوفوا هذا اللون في ال rose هما اللي الحقيبة ديالو في الابيض كتجي حتى هي زوينة، لبسه اللي كتكون انيقه في اللبس، تشكيلات اللي كيكونوا زوينين. كما كتشوفوا هاد اللبسه في السروال في الاصفر والقميجه في الابيض مع sac في الاصفر حتى هو. كما كتشوفوهم كيجيو موديلات متناسقين، كيجيو انيقين في اللبس. كما كتشوفوا هذا الموديل حتى هو كيجي زوين، كيجي انيق. نتمنى ان هذه المجموعة تنال اعجابكم. وتشوفوا الحقيبة ديالو اللي كتجي معاه، تنسيقات اللي كتكون زوينة وانيقه. كما كتشوفوا هذا الموديل الثاني حتى هو في الاخضر كيجي حتى هو زوين وانيق. كما كتشوفوا الحقيبة اللي كتجي معاه. نتمنى هاد التنسيقات ينالوا اعجابكم. كتشوفوا هذا الموديل الثاني حتى هو كيجي زوين، سروال ديال الجيم مع قميجه في الموف مع sac في الابيض. كتشوفوا هاد الموديل الثاني حتى هو كما كتشوفوه اللي كيجي متناسقين الالوان ديالهم مع حقيبة كما كتشوفوا. الولاد اللي كيكونوا زوينين وانيقين. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين وانيق، سروال في الابيض وقميجه في ال orange وحقيبه في الابيض، كيجيو متناسقين الالوان ديالهم، الموديل ديالهم كيجيو هذاك هو. كتشوف هذا الموديل حتى هو كيجي زوين، شكيلاتهم زوينين وانيقين. كما تشوف هاد اللبسه في الازرق حتى هي كتجي زوينة. نتمنى ان هاد المجموعة تنال اعجابكم. لاول مرة كيشاهد الفيديو او كيشاهد القناة ما ينساش الاشتراك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد. ونشكر دائما المتتبعين اللي كيتبعوني دائما على القناة، القدام او الجدد. كما كتشوفوا هذا الموديل حتى هو كما كتشوفوه زوين مع الحقيبة ديالو في الابيض، موديلات اللي كتكون زوينة وانيقه. كما كتشوفوا هذا الموديل حتى هو كيجي زوين، لويناتهم زوينين وانيقين، بحقيبه في القهوي كتجي متناسقه معاه. كتشوفوا هاد الموديل الاخر حتى هو كيجي زوين، كما كتشوفوا لويناتهم زوينين وانيقين. نتمنى ان هاد التشكيلات ينالوا اعجابكم. لويناتهم كيكونوا انيقين في اللبس. كتشوفوا هاد الموديل حتى هو سروال في الجيم وقميجه في الابيض مع في ال rose sac في ال rose حتى هو كيجي متناسقين الالوان ديالهم، موديلات اللي كتكون انيقه. كما كتشوفوا هاد اللوينه حتى زوين، حتى هو الفصاله ديالو زوينة، التنسيقه ديالو زوينة مع ال sac ابيض. كما هاد كتشوفوا هاد اللبسه حتى هي كتجي زوينة، كتجي انيقه مع sac اكحال كيجي متناسق معاها. تشكيلاتهم كيجيو زوينين. كما كتشوفوا هاد الموديل في الازرق حتى هو كيجي زوين. مجموعة اللي كتكون انيقه في اللبس. كتشوف هاد اللبسه في ال orange كتجي حتى هي زوينة مع sac في الابيض، كتجي انيقه في اللبس. الوينات اللي كيكونوا للمناسبات الصيفيات، هاد اللوينات جاو زوينين وخطيرين. كيف ما هاد كتشوف هاد اللبسه في السروال في ال rose والقميجه في الابيض وال sac في الابيض، كيجيو متناسقين، لويناتهم كيجيو زوينين. نتمنى هاد المجموعة تنال اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو اللي كيجي حتى هو متناسق الالوان ديالو مع حقيبة في ال rose، لويناتهم كيجيو زوينين وكيجيو انيقين. نتمنى ان هاد المجموعة تنال اعجابكم. كما كتشوفوا هاد اللون في الاحمر حتى هو هاد الموديل في الاحمر كيجي حتى هو زوين مع sac في الابيض، شكيلاتهم كيجيو زوينين وانيقين. كما كتشوفوا هاد اللوينه حتى هي كتجي زوين، كيجي انيق مع حقيبة في الابيض حتى هي كتجي مع هاد التنسيقه. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين مع sac في الاخضر، كيجي مجموعة من التنسيقات لملابس المناسبات او الاعياد، كيجيو هاد الخروج، كيجيو هاد الملابس انيقين، كيجيو زوينين. ونتمنى انهم ينالوا اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين، التنسيقه ديالو كتجي زوينة مع حقيبة حتى هو كيجي معاها لويناتهم زوينين. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين، متناسقين الالوان ديالهم مع حقيبة حتى هو. تشكيله من هاد الموديلات او هاد التنسيقات، نتمنى انهم تنالوا اعجابكم. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين انيق، شكيلاتهم كيجيو زوينين. التنسيقات اللي كتكون بالوان اللي كتكون انيقه. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كما كتشوفوا لويناتهم زوينين متناسقين الالوان ديالو. كتشوفوا هاد الموديل هما اللي سروال في الكحل وقميجه في سروال في الابيض، معناها قميجه في الكحل، كيجيو زوينين مع sac كيكون متناسق معاه مع هاد الموديل. كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين، التنسيقه اللي كتجي زوينة، لويناتها زوينين، كتجي مع حقيبة في الابيض حتى هو. كما تشوفوا هاد اللوين هاد الموديل حتى هو كيجي زوين، ويناتهم زوينين وانيق. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين وانيق. كنعتذر على الضوضاء عندي لاني كنكون ساكنة على الشارع وداكشي به كتسمعوا الضوضاء. كما كتشوفوا هاد الموديل حتى هو كيجي زوين وانيق. نتمنى ان هاد المجموعة تنال اعجابكم. دائما لاول مرة كيشاهد القناة او كيشاهد الفيديو ما ينساش الاشتراك في القناة وفعل زر الجرس ليصله كل جديد. ونتمنى ان هاد المجموعة في هاد الفيديو تنال اعجابكم، وتبارطاجوا لي الفيديو مع الاحباب والاصدقاء. وكما تشوفوا هاد الموديلات اللي كيكونوا انيقين في اللبس، مجموعة اللي جبتها لكم كتكون الواناتها زوينين وانيقين. نتمنى انهم ينالوا اعجابكم، والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد وموديلات جديد ان شاء الله. نتمنى انه نكون عند حسن ظنكم دائما، والى اللقاء ان شاء الله.